نحن بدنا نتعود وبدنا نقتنع انه هيدا الدعم هيدا حينتهي. الناس اللي بيقدروا والمقتدرين لازم يدفعوا حق المواد مثل ما حقها مزبوط، اللي ما بيقدر يدفع حق التنكي، إذا كان حق التنكي 200 ألف ليرة حيبطل يستعمل سيارة بنزين، حيستعمل شيء تاني.